السلام عليكم. اذا مرحبا بالطلبه. اذا غادي نتعرفوا اليوم دائما في لي زوتي ماتيماتيك على واحد الحاجه اللي هو مهمه بزاف، اللي هي الديفيرونسيال دون فونكسيون. بطبيعه الحال غنحتاجوها بزاف في هذا الموضوع. الوغ الديفيرونسيال دون فونكسيون غادي نبداو في هذا الفيديو هذا ان شاء الله. غنهضروا على الديفيرونسيال دون فونكسيون ا اون سول فاريابل. ملي كنقول فونكسيون ا اون سول فاريابل يعني كنقصد بها اف دو اكس، يعني واحد لا فونكسيون اللي عندها اون سول فاريابل اللي هو اكس. باغ اكزومبل مثلا نقولوا اف دو اكس ايكال 2x carré plus 1. فوالا. كاينين دي فونكسيون اللي كيكون عندهم بليزيور فاريابل، من بعد غادي نشوفهم. انا نعطيك غير اكزومبل. مثلا عندنا واحد لا فونكسيون كي ديبون دو فاريابل، يعني عندها الفاريابل هو اكس، الفاريابل الثاني هي y. مثلا نقولوا هاد لا فونكسيون ايكال مثلا 4x كاري y بلس 5x y مثلا بلس 2. دونك هاد لا فونكسيون كتسمى بليزيور فاريابل، عندها دو فاريابل، ولكن هاد لا فونكسيون عندها اون سول فاريابل اللي هو x. دونك مزيان. دابا غادي نتعرفوا على الديفيرونسيال ديال الفونكسيون. اول حاجه غادي نذكركم بواحد، يعني بالديريفي. تخيلوا معايا مزيان، انا خديت هذا اللي رسمته هنايا، خديت يعني الغراف ولا يعني التمثيل المبياني ديال لا فونكسيون ديالي. هذا هو الرسم المبياني ولا التمثيل المبياني ديال هاد الداله ديالنا، ديال هاد لا فونكسيون اللي عندها اون سول فاريابل. خديت واحد، هذا هو الغراف، خديت واحد النقطه ا الاوفسول ديالها اكس 0، لابسيس ديالها اكس 0، الصوره ديالو هو اف دو اكس 0. خديت واحد النقطة بي الأوفسول ديالها هو إكس زيرو زائد واحد دي دو إكس. إلا كانت إكس زيرو هي 4، مثلا إكس زيرو زائد دي إكس غتكون مثلا 4.5، غير مثال، ولا 5 ولا 6 إلى آخره. مزيان. دابا نتعرفوا نفترضوا، حنا غادي نفترضوا يعني اون سيبوز كو اف اي ديريفابل اون إكس زيرو. يعني إلا كانت الدالة اف قابلة للاشتقاق في إكس صفر. نتوما في البكالوريا ملي كنقولوا اف اي ديريفابل اون اكس زيرو يعني قابله للاشتقاق. يعني شو المعنى ديالها؟ يعني الا حسبنا اف بريم دو اكس زيرو غتخرج عدد، تخرج مثلا باغ اكزومبل 2 ولا 5 ولا موان 2 الى اخره، غادي تخرج عدد. الوغ شنو هي اف بريم دو اكس زيرو؟ في البكالوريا كنت كيقول لك مثلا حسب لي اف بريم دو اكس زيرو. باش كتحسب انت الاشتقاق في اكس صفر، شنو كدير ليميت. هادشي في البكالوريا. ليميت ديال اكس طون فيغ اكس زيرو هكاك كنا كنديرو اف دو اكس موان اف دو اكس زيرو سور اكس موان اكس زيرو. هادشي في البكالوريا. هاد لا ليميت هاد النهايه هادي كتسمى هي اف بريم دو اكس زيرو. مزيان. شوفوا معايا مزيان. في البكالوريا ايضا درت واحد الحاجه، درتو لانتربريتاسيون جيومتريك ديال الديريفاسيون، يعني التاويل الهندسي. تخيل معايا مزيان، حنا قلنا اف اي ديريفابل اون اكس زيرو. ملي كنقولوا اف اي ديريفابل اون اكس زيرو يعني هذا غادي يخرج عدد. مثلا تخيل خرج لي 4. دابا شنو المعنى ديال 4؟ هاد 4 شنو هو التاويل الهندسي ديالها؟ 4 راه كيمثل هو لو كويفيسيون، انا نسجلها غير هنا، لو كويفيسيون ديريكتور. كوفيسيون كوفيسيون ايش؟ ديريكتور، المعامل الموجه ديال من؟ ديال المماس. دو لا طونجونت. اذا 4 راه كيتسمى المعامل الموجه ديال من؟ ديال المماس ديال لا طونجونت في نقطه، في النقطه التي افصولها اكس صفر. صافي. اذا 4 كيتسمى المعامل الموجه ديال المماس، لو كوفيسيون ديريكتور دو لا طونجونت. هاد المماس فين رسمته؟ بطبيعه الحال ديما كنرسم المماس في نقطه، بحال دابا هذه نقطه وكترسم المماس هنا في النقطه التي افصولها اكس صفر. اذا دابا نمسح هذه. اذا شنو خصني نعاود نعقل مزيان؟ نعقل بان اف بريم دو اكس زيرو جيومتريك مهندسيا شنو كتعني؟ هو لو كوفيسيون ديريكتور ديال لا طونجونت، يعني المعامل الموجه ديال المماس في النقطة التي أفصولها إكس صفر. فين هي النقطة التي أفصولها إكس صفر؟ هذا هو إكس صفر فين هو المماس اللي دايز من هو هذا اللي رسمته بالأحمر، هذا هو لا طونجونت. ألوغ هاد اف بريم دو إكس زيرو هو المعامل الموجه ديال هاد لا طونجونت اللي مرسوم بالأحمر اللي دايز من و الأفصول ديالها هو إكس زيرو. بطبيعة الحال ملي كنبغي نحسب، يعني إلا خدينا هنا إيكغيك هنا إكس وخدينا واحد المستقيم، هاد المستقيم دي مثلا عنده معامل موجه، عنده كوفيسيون ديريكتور، بغيت نحسبو كناخد دو بوان فين ما بغاو، خد دو بوان كيما عجبك، مثلا النقطة النقطة ب. مثلا المعامل الموجي انا غنسميه شنو كيساوي
كيساوي دلتا إيكغيك سور دلتا إكس. فين هي الدلتا إيكغيك؟ الدلتا إيكغيك هي إيكغيك ديال النقطة بي ناقص إيكغيك ديال النقطة أ، هي هادي إلا درت بحال المثلث هكا، هادي كتسمى، هادي اللي هنا كتسمى دلتا إيكغيك، اللي هو إيكغيك ديال النقطة بي ناقص إيكغيك النقطة أ. دلتا إكس هي هادي من هنا لهنا، هادي سميتها دلتا إكس، يعني إكس ديال النقطة بي ناقص إكس ديال النقطة أ. دونك دابا شوفوا معايا مزيان، هادشي غادي نطبقو هنايا. فين هو لا طونجونت؟ ها هو لا طونجونت، منين دايز من لو بوان أ. إذا شنو هو اف بريم دو إكس زيرو؟ هو المعامل الموجه ياك. إلا بغيت نحسب المعامل الموجه غادي ناخد جوج نقيطات من لا طونجونت. غناخد مثلا النقطة أ، ديك النقطة أ كاينة في لا طونجونت، لا طونجونت دايز منها، وخصك شي نقطة أخرى في لا طونجونت، مثلا هاد لي بوان اللي سميتها سي. إذا شنو هو اف بريم دو إكس زيرو؟ هو دلتا إيكغيك سور دلتا إكس. فين هي دلتا إيكغيك؟ هي هادي يعني إيكغيك ديال النقطة سي ناقص إيكغيك ديال النقطة أ. دونك هادي هي دلتا إيكغيك. هادي شكون هي؟ سي دي، لحقاش هاد النقطة سميتها دي، دونك هي سي دي مقسومة على دلتا إكس. فين هي دلتا إكس؟ هي هادي وهادي شنو هي؟ هادي أ وهادي دي، دونك أ دي. دونك هذا هو اف بريم دو إكس زيرو. بطبيعة الحال شنو هي الملاحظة ديالكم دابا؟ شديت واحد الزاوية سميتها ألفا. شكون هي الزاوية ألفا؟ هي الزاوية اللي كاينة ما بين محور الأفاصيل، لحقاش هذا راه هو هذا، يعني محور الأفاصيل. إذا ألفا هي الزاوية بين محور الأفاصيل وما بين لا طونجونت اللي دايز من النقطة أ. هاد الزاوية سميتها ألفا. دابا إلا قلت لك حسب لي الطونجونت ديال ألفا، طونجونت ألفا، حنا كنعرفو شنو هو الطونجونت، المقابل على المحاذي. فين هو المقابل ديال ألفا؟ المقابل ديال ألفا هو سي دي، دونك سي دي. فين هو المحاذي؟ هو هذا، وهذا شنو هو أ دي. إذا شنو كتلاحظوا باللي الشقاق في اكس زيرو هو سي دي على ا دي، وطونجونت الفا هي سي دي على ا دي، بمعنى طونجونت الفا و اف بريم دو اكس زيرو متساويين. هذا هو الاستنتاج ديالنا. اذا اف بريم دو اكس زيرو كتساوي طونجونت الفا. شكون هي الفا؟ الفا هي الزاويه اللي كاينه ما بين لاكس دي زابسيس يعني محور الافاصيل وما بين لا طونجونت. مزيان، تري بيان. دونك دابا غنسجل هذه النتيجه غادي نحتاجها. اذا توصلنا لهذه النتيجه، توصلنا باللي اف بريم دو اكس زيرو يعني الاشتقاق في اكس زيرو كيساوي طونجونت ديال الفا. الفا هي الزاويه ما بين لاكس دي زابسيس وما بين لا طونجونت اللي دايز من لو بوان ا. مزيان، بطبيعه الحال حنا افترضنا باللي اف يعني اف ديريفاب اون اكس زيرو. دابا غادي نتعرفوا على واحد الحاجه اللي كتسمى لاكرواسمون دو لا فونكسيون اف. شكون هي لاكرواسمون؟ لاكرواسمون de la fonction كتبها اختصارا ديال اف سي بي دو لا فونكسيون اف. لاكرواسمون كتعني واحد الفارياسيون وكنرمز لها بدلتا اف. اذا دلتا اف شنو كتسمى؟ لاكرواسمون دو لا فونكسيون اف ولا لا فارياسيون ديال لا فونكسيون اف. بطبيعه الحال ما بين النقطتين غادي ناخذ شنو هي الدلتا اف ما بين النقطه ا والنقطه بي، يعني التغير ديال اف من النقطه ا للنقطه بي شنو كيساوي. هو شنو هي الصوره ديال بي هنا؟ هنا الافصول ديالها هو هذا، الارتوب ديالها هو هذا. اذا شنو هي دلتا اف؟ اف ديال اكس زيرو بلس دي دو اكس يعني هادي ناقص هادي موان اف دو اكس زيرو. الوغ هذا كيتسمى لاكرواسمون ديال لا فونكسيون اف. دابا انا هادشي كله غادي ندير واحد المقارنه ما بين لاكرواسمون دلتا اف وما بين الديفيرونسيال ديال لا فونكسيون اف. الديفيرونسيال كنرمز له بالدي دو اف. دابا هادي شنو كتسمى؟ ديفيرونسيال دو لا فونكسيون اف في نقطه. ديما شوف كنحسب الديفيرونسيال ديال لا فونكسيون في واحد النقطه، داك النقطه هي هذه غنختارها هذه يعني اكس زيرو. دونك اون اكس زيرو في المات شنو كيعني الديفيرونسيال؟ ساهله هذه في المات. الديفيرونسيال ديال لا فونكسيون اكس زيرو هو اف بريم اشتقاق في اكس زيرو ضروبه في دي دو اكس. هذا هو التعريف ديالو في المات. الديفيرونسيال ديال لا فونكسيون اف اكس زيرو كيساوي اف بريم في اكس زيرو مضروبه في دي دو اكس. دابا غندير واحد المقارنه ما بين الديفيرونسيال ديال اف في اكس زيرو وما بين لا كرواسمون ديال لا فونكسيون اف، واش متساويين واش مختلفين الى اخره. اذا الى لاحظتوا معايا فين هي اف دو اكس زيرو بلس دي اكس؟ هي هذه، يعني من هنا حتى لهنا هي هذه. شنو غادي ننقص منها؟ اف دو اكس زيرو. فين هي اف دو اكس زيرو؟ هي هذه من هنا لهنا. هاد الشيء الى نقص منه هاد الشيء غادي يعطيني هاد الشيء هذا. شكون هو هذا؟ هادي بي وهادي دي، دونك غتعطيك بي دي. دونك غتعطيك بي دي. مزيان، ندوزو لهادي اف بريم دو اكس زيرو. قلنا قبيله شكون هي اف بريم دو اكس زيرو؟ هي الطونجونت الفا.
كتساوي طونجون الفا دي دو اكس. دونك الديفيرونسيال ديال لا فونكسيون في اكس زيرو، شنو هو الطونجون ديال الفا؟ هو المقابل، المقابل هو سي دي على المحاذي، المحاذي هو ا دي مضروبه في دي دي اكس. فين هي دي دي اكس؟ عرفتوا شكون هي دي دي اكس؟ هاد المسافه هادي من هنا لهنا غتسمى دي دو اكس. دونك شكون هي دي دو اكس؟ هي ا دي، هي ا دي. دونك ا دي، اذا هنا عندك ا دي، هنا ا دي مشات، دونك عطاتنا سي دي. اذا شنو غادي نلقاو النتيجه؟ الملاحظه ديالنا اللي غادي نستنتجوها بان لاكرواسمون عطاك بي دي، ولكن الديفيرونسيال ديال اف اكس زيرو عطاك سي دي. بي دي يعني من هنا لهنا، والسي دي من هنا. بطبيعه الحال بي دي كتختلف السي دي، اذا بي دي راه ماشي هي السي دي. دونك شنو غادي نكتب؟ بي دي بطبيعه الحال بي دي كتخالف السي دي. دونك شكون هي بي دي؟ بي دي هي دلتا اف، هي لا كرواسمون. وشكون هي السي دي؟ هو الديفيرونسيال ديال اف و اكس زيرو. بطبيعه الحال مختلفين. اذا خصنا نعرفوا بان في لا فيزيك، دابا انا شنو الهدف ديالي؟ بغيت نعرف شنو الدور ديال الديفيرونسيال في الفيزيك. هاد الديفيرونسيال شنو كندير به؟ علاش كنحتاجو؟ شنو باغي نحسب منه؟ دابا شوف مزيان، استنتجنا واحد الحاجه مهمه، بان الديفيرونسيال ديال لا فونكسيون ماشي هو لا كرواسمون، ما متساويينش. مزيان، ولكن ندير واحد القاعده. هذا دي دو اكس، هي تخيل هاد دي دو اكس الا كانت صغيره. شنو هي صغيره؟ يعني دي دو اكس طون فيغ زيرو. مزيان. سي دي دو اكس طون فيغ زيرو، يعني دي دو اكس صغيره بزاف. مزيان، هادي غادي تصغر. شوف معايا مزيان، هادي غادي تصغر بحال غندير التقزيم ديالها. صغارت. دونك الا صغارت دي دو اكس، النقطه بي واش غتبقى في هاد البلاصه؟ شنو غادي يوقع لنا؟ بحال دي دو اكس غادي تصغر، شنو غادي يوقع بي؟ غادي تجي نازله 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 نازله. النقطه سي كذلك غتجي نازله نازله حتى غادي يبان لك بحال اللي غادي يتلاقاو. اه الوغ الا كانت دي دو اكس طون فيغ زيرو، غادي ترجع النقطه بي والنقطه سي بحال اللي منطابقين هنايا، بحال اللي تلاقاو. سي غادي تكحز لهنا وبي كذلك غتنزل لهنا. دونك في هذه الحاله هذه غترجع بحال اللي النقطه بي هي نفسها النقطه سي. حنا شنو كنعرفوا؟ كنعرفوا بان لا كرواسمون، شوف معايا مزيان، لا كرواسمون دلتا اف هي بي دي قبيله قلناها، والديفيرونسيال ديال اف اون اكس زيرو قلنا هي سي دي. مزيان. دونك الا كانت دي دي اكس طون فير زيرو، غادي تكون النقطه بي هي نفسها النقطه سي، بحال بحال. اذا الا كانت بي هي سي، دونك بي دي هي سي دي. دونك في هذه الحاله هذه نعاود نكتبها، سي دي اكس طون فير زيرو. في هذه الحاله هذه غترجع المسافه بي دي بحال اللي هي سي دي، متساويين. علاش؟ لان النقطه بي والسي غادي يرجعوا مطابقين. وشكون هي بي دي؟ بي دي هي دلتا اف، هي لا كرواسمون. والسي دي هو الديفيرونسيال ديال لا فونكسيون اكس زيرو. وهذه هي الحاجه المهمه اللي بغيت نوصل لها. بغيت نقول لكم باللي في الفيزيك شنو خصك تفهم؟ واحد الحاجه مهمه، بان الديفيرونسيال ديال لا فونكسيون هو نفسه لا كرواسمون. شنو هي لا كرواسمون؟ لا كرواسمون هي دلتا اف. لا كرواسمون هي واحد الفارياسيون، هي اف ناقص شي اف، بحال هذا اف دو اكس 0 بلس دو اكس مو اف دو اكس 0. هذه هو لا كرو دلتا اف، هو واحد الفرق. اذا كتعني الفارياسيون ديال لا فونكسيون اف. اذا خصني نفهم بان الديفيرونسيال ديال لا فونكسيون اف هو نفسه الفارياسيون ديال لا فونكسيون اف، ولكن كاين واحد الشرط، سي دي دو اكس طون فيغ زيرو. بطبيعه الحال شكون هو اكس؟ اكس هو الفاريابل. اتفقنا؟ دونك هذه هي الحاجه المهمه اللي غادي نستافد. اذا انا في الفيزيك شنو الدور ديال الديفيرونسيال؟ الديفيرونسيال في الفيزيك كيعني هو لا كرواسمون، ولكن خص تكون دي دو اكس طون فيغ زيرو. بطبيعه الحال قلنا اكس، اكس بالنسبه لنا هو الفاريابل. اذا الخلاصه ديالنا اللي غادي نستنتجوها، غادي نقولوا باللي لا ديفيرونسيال d'une fonction différentielle d'une fonction. هذه هي الخلاصه ديالنا. فونكسيون غنكتبها غير اف سي تي. لا ديفيرونسيال دون فونكسيون، شكون هو الديفيرونسيال؟ اي لا فارياسيون، كنقولوا لا فارياسيون ولا لاكرواسمون. اي لا فارياسيون ولا كنقولوا اكرواسمون. accroissement. Donc, et la variation
de la fonction f. يعني هادشي كله الديفيرونسيال، يعني دي دو اف الديفيرونسيال ديال اف هو نفسه دلتا اف. الديفيرونسيال هذا ديال اف، دلتا اف هي لا فارياسيون ديال لا كرواسمون. ولكن شنو هو الشرط؟ هادو فوقاش كيكونوا متساويين؟ الا كانت عندنا اون بوتيت فارياسيون ديال اكس، اكس هو الفاريابل، الا كان واحد الشونجمون بسيط ديال الفاريابل. الوغ شنو غادي نكتبو هنايا؟ et la variation de la fonction f. ولكن فوقاش قلنا الشرط الاساسي شنو خصنا نديرو؟ pour un changement pour un changement un changement un changement infini infinitésimal pour un changement infinitésimal ديالاش؟ de la variable de la variable. اذا هذا هو اللي خصنا نعقلوا عليه. اذا في الفيزيك، ففي الفيزيك ديفيرونسيال شنو كيعني؟ هو لا فارياسيون ديال لا فونكسيون. يعني ديفيرونسيال، يعني غنكتب هنايا ديفيرونسيال ديال لا فونكسيون اف هو نفسه دلتا اف اللي هو لا فارياسيون ديال اف ولا لا كرواسمون ديال اف. ولكن شنو هو الشرط؟ الا كان بور ان شونجمون انفينيتيزيمال. شنو هي انفيني؟ صغير بزاف. دو لا فاريابل، مثلا الفاريابل هو اكس ولا سميه اللي بغيت ايكغيك، سميه زد، سميه اللي بغيت. دونك هذا هو التعريف ديال ديفيرونسيال. اذا نتمنى تكونوا استفدتوا من التعريف ديال الديفيرونسيال، فهمتوا شنو الدور ديال لا ديفيرونسيال في الفيزيك. اذا الدور ديال الديفيرونسيال في الفيزيك شنو هو الدور ديالو؟ شنو كنحسبوا به؟ كنحسبوا به لا فارياسيون ديال اف بور ان شونجمون انفينيتيزيمال دو لا فاريابل.